هذا 600 Spider McLaren. احنا هون McLaren MP. هذا احنا بمعرض مكلارن طبعا. هاي نورة وهي انا رايحين نشتري مكلارن، بس محتارين اي واحدة. شوف محتار انا الزرقاء او هاي نورة شوي، او هاي السوداء حلوة، ولا هاي البيضة الملونة هاي حلوة، او البنفسجية، يمكن هاي البنفسجية حلوة، او الصفراء. انتوا ايش رايكم؟ انا محتار بصراحة اي سيارة اجيب. انا عجباني بصراحة، اللي عجباني هاي حلوة، هاي شو رايكم؟ تختاروها معي؟ شو رايك؟ اي وحدة انتي؟ انا هاي. ونورة بدها البنفسجي. محتارين بصراحة، محتارين بين الخمس سيارات. اسمع خذي.